يا محب الرب أبغض الشر، أن الرب يحفظ نفوسي أبراره وينجيهم من أيدي الخطى. نور أشرق للصديقين وفرحان للمستقيمي القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب واعترفوا لذكري قدسه. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة. خلص أطله يمينه وزرعه القدوس، أعلن الرب خلاصه وكشف قدام الأمم عدله. ذكر رحمته ليعقوب وحقه لبيت إسرائيل. نظرت أقاصي الأرض يا رب جميعا خلاص إلهنا. هللوا للرب يا كل الأرض، سبحوا وهللوا ورتلوا، رتلوا للرب بالكسارة بالكسارة وصوت المزمار. بأبواك خافقة وصوت بوق القرن، هللوا أمام الرب الملك، فليعج البحر وكل ملئه. المسكونة وكل الساكنين فيها تصفقوا جميع الأنهار. الجبال تبتهج أمام وجه الرب، لأنه أتى ليدين الأرض. يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. هللويا. الرب قد ملك فلترتعد الشعوب، الجالس على الشاروبيم فلتتزلزل الأرض. عظيم هو الرب في صهيون ومتعال على الشعوب، فليعترفوا لإسمه العظيم، لأنه مرهوب وقدوس. وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموت قدميه، فإنه قدوس هو. موسى وهارون بين كهنته، وصاموئيل بين الذين يدعون باسمه، كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم. بعمود الغمام كان يكلمهم، لأنهم حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا، أنت استجبت لهم،
صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس، فإن الرب إلهنا هو قدوس. هللويا. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل، اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف وديّاره بالتسابيح، اعترفوا له وباركوا اسمه، فإن الرب صالح هو وإلى الأبد رحمته إلى جيل فجيل حقه. رحمتان وحكمك أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي لقد كنت أسلك بدعة قلبي، في وسط بيتي لم أضع أمام عيني أمران يخالف الناموس. صانع المعصية أبغضت، لم يلصق بي قلب معوج، وعند ميلان الشرير عني لم أكون أعلم. والذي يغتاب قريبه سرا كنت أطارده، المستكبر بعينيه والمنتفخ القلب لم أآكله. عيناي على جميع أمناء الأرض لكي أجلسهم معي. السالك في الطريق بلا عيب هذا كان يخدمني، المتكبر لم يسكن في وسط بيتي، المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاة الأرض لأبيد من مدينة الرب جميع صانعي الإثم. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعداءك تحت موطئ قدميك. عصاة قوة يرسل لك الرب من صهيون وتسود في وسط أعدائك. معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين من البطن قبل كوكب الصبح ولدت.
أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن على تقسيم ملك صادق. الرب عن يمينك يحطم في يوم ركزه ملوكا، يقضي بين الأمم ويملأهم جسسا، يسحق رؤوس كثيرين على الأرض وفي الطريق يشرب الماء من الوادي، لذلك يرفع رأسه. أعترف لك يا رب من كل قلبي في مجلس المستاكمين وفي مجمعهم، عظيمة هي أعمال الرب ومشيئات كلها مفحوصة، جلال وبهاء عمله وعدله دائم إلى أبد الأبد، صنع ذكرا لجميع عجائبه. رحيم هو الرب ورؤوف، أعطى طعامه لأتقيائه، يذكر إلى الدهر ميثاقه، خبر شعبه بقوة أعماله ليعطيهم ميراث الأمم. أعمال يديه حق وعدل، كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور، مسموعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه، أمر بعهده إلى الأبد، اسمه قدوس ومرهوب، رأس الحكمة مخافة الرب، والفهم صالح لكل من يعمل به، وتسبحته دائما إلى الأبد. هللويا. طوبى للرجل الخائف الرب ويهوي وصاياه جدا، يقوي نسله على جميع الأجيال، المستقيمين يبارك، مجد وغنى في بيته وبره يدوم إلى الأبد، نور أشرق في الظلمة للمستقيمين. رحيم والرب الإله ورؤوف وبار، صالح هو الرجل الذي يتراءف ويقرض ويدبر أقواله بالحق، لأنه لا يتزعزع إلى الدهر، ذكر الصديق يدوم إلى الأبد، ولا يخشى من خبر سوء، قلبه مستعد متكل على الرب، قلبه ثابت لا يتزعزع حتى يرى بأعدائه، فرق وأعطى المساكين، بره دائم إلى دهر الدهور، يرتفع قرنه بالمجد
الخاطئ يبصر فيغتاظ ويصر بأسنانه ويزوم شهوة الخاطئ تبيد. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد. من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب، الرب عال على كل الأمم وفوق السماوات مجده. من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه، الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. أحببت أن يسمع الرب صوت تضرعي، لأنه أمال أذنه إلي فأدعو كل أيامي، لأن أوجاع الموتى اكتنفتني وشدائد الجحيم أصابتني. ضيقا وحزنا وجدت وباسم الرب دعوت، يا رب نج نفسي، الرب رحيم وصديق وإلهنا يرحم. الذي يحفظ الأطفال هو الرب، اتضعت فخلصني، ارجعي يا نفسي إلى موضع راحتك، لأن الرب قد أحسن إلي وأنقذ نفسي من الموت وعيني من الدموع ورجلي من الزلال. أرد الرب أمامه في كورة الأحياء. هللويا. آمنت لذلك تكلمت، وأنا اتضعت جدا. أنا كنت في حيرتي أن كل الناس كاذبون، بماذا أكافئ الرب عن كل من أعطاني؟ كاس الخلاص آخذ وباسم الرب أدعو، وفي نزور للرب قدام كل شعبه. كريم أمام الرب موتى قدسيه،
يا رب أنا عبدك، أنا عبدك وابن أمتك، قطعت قيودي فلك أسبح ذبيحة التهليل. وباسم الرب أدعو، أوفي للرب نظوري في ديار بيت الرب، قدام كل شعبه في وسط أورشليم. بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف ناموسا أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغاش يرزله الرب. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب ببرك، من أجل أعدائي سهل أمامي طريقك، لأنه ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فادنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع الذين يتكلون عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم، ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترسي مسرتي كللتنا. هللويا. إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا، هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك، ومن يحل في جبلي قدسك، السالك بلعب في الطريق، والفاعل البر، والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا، ولا يقبل عارا على جيرانه،
فاعل الشر مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرام، الذي يحلف لقريبه لا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء، الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي، أظهر عجائب لقديسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته، كسرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر، لا أجتمع بمجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي، الرب هو نصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي، حبال المساحة وقعت علي في أرض عزيزة، وإن ميراثي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا، تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا، فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا، قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا من أمام وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبذل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم، أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني، أرسل الله رحمة وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال، إذ نمت مضطربا
أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحن نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكساء بعدلك. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشت، إليك نفسي يشتاق، إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ترأيت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك. لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني جميع فاعلي الإثم، لأن الرب سمع صوت بكائي. الرب لصلاتي قبيل، التحقت نفسي وراءك ويمينك عضضتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد.
اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليغجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا الذين يقولون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محبو خلاصك، فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير أقوم، وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس ويسيرون من قوة إلى قوة. يتجلى إله الآلهة في صيونا أيها الرب إله القوات، استمع صلاتي. أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطاة، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عالي. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط من كبي يظلل، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح
فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار قلوب وعن يمينك ربوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجزاة الخطاة تبصر لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلك تقطع الأفعى وملك الحيات وتسحق الأسد والتنين لأنه علي اتكل فأنجيه أستره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي محبوب هو اسمك يا رب فهو طول النهار تلاوتي علمتني وصاياك أفضل من أعدائي لأنها ثابتة لي إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني فهمت لأن شهاداتك يا درسي أكثر من الشيوخ فهمت لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد لأنك وضعت لي ناموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي من وصاياك تفطنت فلهذا أبغضت كل طرق الظلم لأنك وضعت لي ناموسا المجد لك يا محب البشر مصباح لرجلي كلامك ونور لسبلي حلفت فأقمت على حفظ عدلك تزللت جدا إلى الغاية يا
رب أحيني كقولا تعهدات فمي باركها يا رب وأحكامك علمني نفسي في يديك كل حين وأنا موساك لم أنسى أخفى الخطاط لي فخان ولم أضل عن وصاياك برزت شهادتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل مكافأتي لمتجاوز الناموس أبغضت ولناموسك أحببت لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا إلهي عضدني حسب قولك فأحيا ولا تخيب رجائي أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك لأن فكرهم ظلم عصاة حسبت سائر خطاط الأرض فلهذا أحببت شهادتك في كل حين سمر خوفك في لحمي لأني من أحكامك جزعت قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني كل عبدك كفيلا في الخير وقولي عدلك اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك إنه وقت يفهمون فاكتبت لأنهم لأقوالك لم يحفظوا انظر يا رب فإني أحببت وصاياك برحمتك يا رب أحيني بدء كلامك حق وإلى الأبد كل أحكام عدلا الرؤساء اضطهدوني بلا سبب من أقوالك جزع قلبي أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة أبغضت الظلم ورزلته أما ناموسك فأحببته سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك وليس لهم شك توقعت خلاصك يا رب ووصاياك أحببتها حفظت نفسي شهادتك وأحببتها جدا حفظت وصاياك وشهادتك وكل طرقي أمامك يا رب
فليدنو توسلي قدامك يا رب كقولك فهمني فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحييني تفيض شفتاي الصبح إذا ما علمتني حقوقك لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة لتكون يدك لتخلصني لأني اشتهيت وصاياك اشتقت إلى خلاصك يا رب ونموسك هو تلاوتي تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى الليلويا. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك ومثل كثرة رأفتك تمحو اسمي تغسلني كثيرا من اسمي ومن خطيئتي تطهرني لأني عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت لأني ها أنا بالإسم حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي لأنك هكذا قد أحببت الحق إذا أوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها تنضح علي بزوفاك فأطهر تغسلني فأبيض أكثر من الثلج تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المنصحك اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل اسامي قلبا نقيا اخلق فيا يا الله وروحا مستقيما جدده في أحشائي لا تطرحني من قدام وجهك وروحك القدوس لا تنزعه مني امنحني بهجة خلاصك وروح مدبر عضدني فأعلم الأسماء طرقا والمنافقون إليك يرجعون نجني من الدماء يا الله إلى خلاصي فيبتهج لساني بعدلك يا رب افتح شفتي لينطق فمي بتسبيحك لأنك لو أصرت الذبيحة لكنت الآن أعطي ولكنك لا تصر بالمحرقات
فالذبيحة لله روح منصحك. القلب المنكسر والمتواضع لا يرزله الله. أنعم يا رب بمسرتك على صهيونا وانتبنا أسوار أورشليم. حينئذ تصر بذبائح العدل قربانا ومحرقات. حينئذ يقربون على مذابحك التقديم. هللويا. بشويسنا هللويا. خنفران مبيوت مبشيري نم ببنفما اسقواب. صلاة تسبيحات باكر من النهار المبارك أقدمها للمسيح ملكي وإلهي، وأرجو أن يغفر لي خطاياي الكثيرة من مزاميري. أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب إرادته وفي ناموسه يلهج نهارا وليلا، فيكون كشجرة مغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر، وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون، ليسوا كذلك، لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض. فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين، لأن الرب يعرف طريق الخطاة أما طريق المنافقين فتوبان. هللويا. إذا دعوت استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني. ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تصقل قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا ان الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي اذ ما صرخت اليه. اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم. اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. يرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب.
أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء.